اهلا البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. و la vidéo تاع نهار اليوم تلقاكم كامل بخير. مرحبا بكم معايا حبيباتي في فيديو جديد. مرحبا بكامل البنات اللي راهم يشوفوا في هاد la vidéo. اليوم جيت نطلع لكم فيديو خفيف ظريف، المهم طلع يا اختي ونقول لكم علاه راني غايبة عليكم هاد الايامات. والله يا حبيباتي غير كل ما نقول هاد الخطرة راني رايحة نعاود ونرجع معاكم بقوة، نلقى روحي بلي عاودت رجعت للور. هاد الخطرة لا غالب انا مرضت و même ايلين راهي مريضه، مرضت لي شوية على بيها وغبت عليكم، و même انا مرضت مرضى كبيرة البنات. بعد اخر فيديو شاركته معاكم والله غير مرضت مرضى كبيرة، la tension رجعت تطلع لي، وشوفوا الوقت اللي طلع لي فيه، طلع لي غير مع العشية ولا في الليل متقلاق. المهم ربي يجيب الخير وخلاه. كملوا معايا هاد la vidéo دركا تفهموا واش كاين. اكتبوا لي نتوما قولوا لي واش راكم دايرين فيها، توحشوني كيما راني متوحشتكم ولا لا؟ لا والله غليكم وحشة كبيرة كبيرة كبيرة. على بالكم بلي نهار نغيب عليكم وما نديرش المونتاج وما نشاركش معاكم فيديو، نشوف بلي كاينه حاجة ماهيش كاملة، يومي ما راهوش كامل، حياتي ما راهيش كاملة بلا بيكم. راكم عايشين معايا شحال من عام وحنا كيف كيف، ماشي غير في هاد القناة، يعني من شحال من 2018 وانا هنا. راني عشرة معاكم. هذه ماهيش اول قناة نفتحها، عندي شحال وانا معاكم ووالفت على هذا الميدان. ما نكذبش عليكم، تعودت عليكم، تعودت على les commentaires هذوك الشابين، وكي نغيب عليكم تتحيروا عليا. هنا حبيباتي كما راكم تشوفوا الروتين تاع نهار اليوم، روتين كله نشاط، كله حيوية، كله طاقة ايجابية، روتين خفيف ظريف ومالي بالطاقة الايجابية. ورايحه نشارك معاكم الحكاية اللي خلات la tension تاعي تطلع لي البنات. كملوا معايا برك la vidéo دركا تفهموا كل حاجة. هنا كما راكم تشوفوا بديت بالكوشه تاعي هي الاولى، قلت نقيها ونفحفحها الله الله، من بعد نبدا الطياب فيها. على بالكم بلي كي نطيبوا على النقا والله غير ال moral يطلع. شوفوا هي الدار كامل كي تكون نقية المرا يكون moral ها طالع، كي تكون الدار مخربه وكاينه حاجة تلعب على ال moral المرا هذيك تشوفوها بلي راهي مكتئبه وتخمم وحالتها حاله. كيما انا هاد الايامات وعندي شغل في la cour، دركا راني ندير لكم في المونتاج تاع هاد الفيديو وعقلي راهو برا البنات. تشوفوا حنا دايرين كيما هاك، ما نكذبوش على بعضانا. كي تكون دارنا نقية ومخمله تلقاونا فرحانين وخلي برك. كي تكون كاينه حاجة تلعب على ال moral تشوفونا بلي moral نا راهو تحت الصفر ومكتئبين. هنا كملت حبيباتي، نقيتها رجعتها كيما كانت، وحبيت نفوت للغدا تاعي والعشاء. راني نطيب غدا وعشاء. نهار يكون راجلي هنا راني نطيب غدا وعشاء، نهار يكون خدام راني نطيب يا حبيباتي غير عشاء، وهذاك العشاء نخلي منه للغدا غدوه من داك. اليوم كنت رايحة نطيب هاد اللوبيا، واني رايحة نطيب quantité كبيرة لانه حماتي اللي هي يمات راجلي كانت تشهاتها وكانت هي بعثتها لي نطيبها لها. يعني كل خطره تشهى اللوبيا تاعي، اللوبيا تاعي ما نكذبش عليكم بنينه. قالت لي تعجبني اللوبيا تاعك اللي طيبها لنا انتيا، قلت لها ما يكون غير خاطرك نطيبها لك من عيوني. نخليو هاد اللوبيا طيب وارواح ونحكي لكم الحاجة اللي خلاتني نمرض البنات اللي ما عندهاش دارها والله غير ربي معاها. على بالكم بلي انا هذا الدار ماهيش داري، ويا سبحان الله كل دار ندخل ليها نلقى فيها المشاكل ونلقى فيها البلا، مع انه في الاول خلاه كيما نقولوها ما كان والو، يكون ما كان والو، تكون الحالة عافية، من بعد تنوض النار وينوض النش وتنوض المشاكل. كنا ما بينا لما علينا في الايامات هادو اللي فاتو كي كانت الشتا هذيك القوية تطيح، ايا كاينه جاره هنا فوقنا. هي شوفوا دوك نفهمكم الدار تاعنا كيفاه مخدومة. هذه الدار ديار كامل، هاد الحومه كامل اللي راني فيها تلقاهم كاملين دايرين la cour في جهتين البنات، جهة من جهة منا وجهه من لهيه، كاين جهتين فيهم la cour. حنا عندنا la cour غير في جهة واحدة، والجهة الثانية اللي هي الجهة تاع الدخلة ما دايرينش فيها la cour. La cour هذيك باقية عريانه، ما راهيش مبنية لانه ما راهيش داري البنات باه نبني la cour. انا دخلت ليها لقيتها ماشي مبنية، ما نروحش نبنيها، رانا درنا فيها دراهم بما فيه الكفاية، اشكار دراهم راهي هنا. قلت لكم كامل دايرين la cour في جهتين، حنا تاعنا بقية عريانه، هذيك الجهة كامل يفوتوا منها يطلعوا يهبطوا، يعني normal. Jamais لو كان هضرنا ولا قلنا لهم ما تفوتوش، راهي la cour تاعنا في داري كيما نتيا عندك la cour تاعك في دارك، normalement واحد ما يفوت. اللي راهو باني باني، وغير حنا وجارتي اللي تحتي ماشي بنيينها. كاينه جاره واحدة اخرى la cour تاعها مبنية ومخدومه، كي طاحت الشتا دخلت لها la cour لانه ما كانش ظلام الفوق. واش حبت دير؟ حبت تطلق الماء تاعها كامل عليا، والماء هذاك كي تطلقوا عليا البنات يبقى جامد، يبقى محجر، يتحجر في الارض، ما تخرجش تبع موراه بال balai. وماشي غير الماء تاع الشتا، ماذا بها الماء كامل تاع الدار كامل، الماء تاع الغسيل والماء كامل يتطلق عليا. وكيفاه بدات هذه الهضرة؟ بعثت لي الهضرة مع وحده، مع واحدة اخرى، جاره واحدة اخرى، قالت لها قولوا لهم باللي رانا رايحين نفتحوا باب واحد اخرى في la cour تاعهم. شوفوا هي la cour تاعها راهي مغطيه، قالت لها نفتح باب في هذيك الجهة، la cour تاعها مغطيه وانا تجي تفتح لي باب في داري، بما انه راني انا عايشه هنا في هذا الدار، فالدار تعتبر داري. هي la cour تاعها مغطيه ومخدومه الله الله، وانا تجي تفتح باب عليا وتدخل وتخرج عليا وكأنه عايشه معايا في الدار. لا علينا. ومن بعد انا في الاول ما فهمتش الحكاية، ايا غدوه من ذاك عاودت بعثت باللي راهي تهدد وين راهي حابة تلحق، وين رانا حابين نلحقو تلحق معانا، تفتح la cour وتطلق الماء وحنا نبلعو فمنا وما نهضروش، لانه الدار ماشي داري، ماهيش داري باه نريكلامي ونهضر. ايا كي هضرت معاها ما حبتش تقابلني. واش درنا البنات؟ عيطنا لصاحب المنزل، انا هضرت مع مرتو وهضرنا معاهم، وراجلي هضر مع الرجال وهضرنا لهم. كي هضرنا لهم البنات وخبرناهم، ايا بدلت رايها المراة غدوه من ذاك، كي عرفت باللي رانا هضرنا لهم خافت، جات قالت لي باللي انا جاره مليحة وربي والنبي اهدر على الجار وصى على الجار. بعد ما مرضتني 3 ايام والتهديدات يتبعتوا 3 ايام، كل ما نوض ونفتح الطاقة نسمع الهضرة بودني والتهديدات، وخلي برك على جال هذه الحاجة البنات والله العظيم غير la tension تاعي 3 ايام يطلع. ما نكذبش عليكم خافت، ما خافت، انا ما والفتش كيما هك. ومن بعد même الجيران هضروا معاها قالوا لها ما عندكش حق تفتحي باب عليهم، كيفاه انتيا la cour تاعك مخدومة وانتيا تجي وتفتح باب واحد اخرى وتدخل وتخرج عليهم هما، وفوق هذا كامل تطلق الماء تاعها بالسيف علينا وما تخرجش تتبع موراه. كي كان اللي كان عايش هنا من قبل jamais هضروا، قالت لي جارتي كانوا يخافوا منه، jamais هضروا قالوا نفتحوا باب ولا نطلقوا الماء. دركا كي جينا حنا راهم يهضروا راهم يديروا في المشاكل. هذه هي الحاجة اللي خلاتني نمرض وخلاتني نغيب عليكم هذيك المدة. حبيت برك نجي ونحكيها لكم ونشاركها معاكم. شوفوا في وقتنا هذا ما بقى ني جار، ما بقات نيه، ما بقى كاين والو والو. تشوف جارك كيفاه يغطي دار ودارو من الداخل ينقيها، والدار تاع جارو يرمي فيها كامل الوسخ تاعو. ما والله على بالكم ما لقيت ما نقول. ان شاء الله ربي يهدينا. حبيت برك نشارك معاكم هذه الحكاية وهذا الفيديو الخفيف ظريف، ونقول لكم ان شاء الله la vidéo كان خفيف ظريف على قلوبكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، وتهلاو لي في رواحكم حبيباتي. اللي ماهيش مشتركة دير abonner، واللي راهي اول مرة تشوف فيا même هي دير abonner، ديروا لي like على هذا la vidéo، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. نبقى لي غير نقول لكم بقاو على خير.